السلام عليكم، مرحبا بكم في هذا الفيديو هذا. كاملين خدمنا بال mise à jour جديد ديال ChatGPT. كاملين ضحكنا على التصاور ديال Ghibli style وديال Simpson style الى اخره، ولكن بغيتكم تعرفوا انه هذا ال mise à jour جديد ديال ChatGPT يقد ينفعنا حتى في الخدمة ديالنا، وانه كاين واحد ال domaine تاثر بزاف بهذا ال mise à jour هذا، هو ال domaine ديال ال e-commerce، وانا غنوريكم علاش. هاد الفيديو هذا موجه خصوصا الناس اللي تيديروا الطرز، تيخيطوا قفاطن، تكاشط، تيخدموا في ال domaine ديال ال textile ولا ديال البيع e-commerce في الحوايج en général. خدنا هذا المثال هذا aléatoire ديال السيدة اللي تبيع هاد le type ديال الحوايج في فيسبوك. voilà، تاخد des photos ديالها باش تقد تبيع المنتوج ديالها. mais مع ChatGPT ما يبقاش هاد المشكل هذا ديال تبين ال visage ديالك، خاصك مانكان، خاصك فوتوغراف الى اخره. مشينا ل ChatGPT، عطيناه la photo الاولى باش يفهمنا شنو باغيين، قلنا ليه ان بغينا مانكان باش يدير لينا ي commercialiser هاد ال produit ديالنا. voilà، فهمنا شنو باغيين، عطانا l'essai الاول اللي ماشي بالضبط داكشي اللي بغينا، خاصو surtout في ال col هنا الا شفتو ما خدش هادوك les petits détails اللي كاينين في la photo réelle، la photo originale. عاود عطيناه d'autres photos باش يفهم. voilà، عاد بدا شي تيرسم لينا في les détails. عاود عطيناه d'autres modèles من les photos originales. voilà، وصل داكشي اللي بغينا وعطانا ال mannequin ب style اللي تيشبه واحد النسبة كبيرة لل photo originale. من بعد قلنا لي عطينا photo réaliste ب l'arrière-plan يكون صالون مغربي. voilà، عطانا فوتو تقريبا حقيقية. هاد la personne هادي راه ما كايناش في الحقيقة، génération ديال AI، لكن باش تعرفوا la force ديال هاد ال mise à jour الجديد ديال ChatGPT. من بعد قلنا ليه améliorer هاد ال produit هذا باش يعاون حتى السيدة اللي تدير الطرز ولا ال design ت améliorer ال produit ديالها. voilà، وقلنا ليه يعطينا variation ديال les couleurs باش نشوفو les autres couleurs اللي قدو يجيو في هاد ال design هذا. voilà، من بعد قلنا يعطينا كاتالوج ديال style e-commerce ديال هاد المنتوج هذا. voilà، باش تشوفوا ال pouvoir ديال هاد ال mise à jour هذا اللي vraiment يعاون الناس بزاف، يعني ما تبقاش محتاج دير ميزانية ديال الفوتوغراف ولا تقلب على des mannequins ولا تخلص الناس باش يديروا لك ال présentation ديال ال produit ديالك. vraiment غيدير واحد révolution، في واحد الثورة في ال domaine ديال l'habit ديال الحوايج. ونتمنى هاد الفيديو ينفعكم، ولا كان شي مساعدة ولا شي حاجة تقدروا تكتبوا ال demande ديالكم في ال commentaire ونجاوبكم ان شاء الله. ولا بغيتو des prompts ديال ChatGPT باش ديروا بحال ما هاد les modèles هادو، مرحبا، ما كاين حتى شي مشكل. وشكرا.